رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد. آمين. اللهم اغفر لي ذنوبي وخطاياي كلها. اللهم انعشنا واذكرنا واهدنا لصالح الأعمال والأولاد. آمين. إنه لا يهدي لصالحها ولا يسلك سيئها إلا أنت توفنا مسلما وعلمتنا بالصالحين. اللهم اغفر لنا وارحمنا ولوالدينا ولمشايخنا ولأساتذتنا ولأصحابنا ولأحبابنا ولعشائرنا ولقبائلنا ولجيراننا ولمن أهدى وأحسن إلينا ولمن له حق علينا ولمن أوصانا في الدعاء ولجميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم. وقنا ربنا شر ما قضيت. اللهم احفظنا يا طيب ربنا تقبل منا دعاءنا انك انت السميع العليم. وتب علينا انك انت التواب الرحيم. واغفر لنا يا غافر المذنبين. ربنا رب ارحمهما كما ربانا صغارا. صلى الله تعالى وسلم على خير نبي سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم.